صلى الله على عليه وصحبه وبارك وسلم على حذنية وإلى حضرة النبي محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم بسر الفاتحة. يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم، يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم، يا ربي صل على محمد، يا ربي بلغه الوسيلة، يا ربي صل عليه وسلم، يا ربي صل على محمد، يا ربي خصه بالفضيلة، يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم، يا ربي صل على محمد، يا ربي وارض عن الصحابة، يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم، يا ربي صل على محمد، يا ربي وارض عن السلالة، يا ربي صل على محمد، يا ربي وارض عن المشايخ، يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم، يا ربي صل على محمد، يا ربي فارحم والدينا، يا ربي صل على محمد، يا ربي وارحمنا جميعا، يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم، يا ربي صل على محمد، يا ربي وارحم كل مسلم، يا ربي صل على محمد، يا ربي اغفر لكل مذنب، يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم، يا ربي صل على محمد، يا ربي وارزقنا الشهادة، يا ربي صل على محمد، يا ربي حطنا بالسعادة، يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم، يا ربي صل على محمد، يا ربي بلغنا نزوره، صل على محمد، يا ربي تغشانا بنوره، يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم،
يا ربي صلي على محمد يا ربي حطنا بالسعادة يا ربي صلي على محمد يا ربي صلي عليه وسلم يا ربي صلي على محمد يا ربي وصله كل مسلم يا يا ربي صلي على محمد يا ربي واغفي كل مؤذي يا ربي صلي على محمد يا ربي صلي عليه وسلم يا ربي صلي على محمد يا ربي يا سامع دعانا يا ربي صلي على محمد يا ربي لا تقطع رجانا يا ربي صلي على محمد يا ربي صلي عليه وسلم يا ربي صلي على محمد يا ربي في ابنك وامانك يا يا ربي صلي على محمد يا ربي أسكننا جنانك يا ربي صلي على محمد يا ربي صلي عليه وسلم يا ربي صلي على محمد يا ربي جرنا من عذابك صلي على محمد يا ربي أخدم المشفع يا ربي صلي على محمد يا ربي صلي عليه وسلم يا ربي صلي على محمد يا ربي صلي عليه وسلم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا لقد جاءكم رسول من انفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا اللهم صل وسلم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الكون الغالب الولي الظالب الباعث الوارث المنه السالب عالم الكائن والباين والذائن والذاهب يسمعه الآفل والمائن والضال والغارب
ويواحده الناطق والصامد والجامد والذائب، يضرم بعدله الساكن ويسكن بفضله الضارب. لا إله إلا الله. حكيم أظهر منه كم والأجائب في ترتيب ترجيم هذه القوالب، خلق مخا وعظما وعدودا وعروقا ولحما وجلدا وشعرا من عظم معتلف متراكم، مما إن نافق يخرج من بين الصلب والترائب. لا إله إلا الله. كريم بسط لخلقه بساط كرمه والمواهب، ينزل في كل ليلة إلى سماع الدنيا وينادي: هل من مستكفر؟ هل من تائب؟ هل من طالب حاجة مولي له المطالب؟ ولو رعيت الخنام كياما على الأقدام وقد جادوا بدموع السواكب، والكوم بين نادم وتائب وآبق من الذنوب إليه عارب، فلا يزالون في الاستغفار حتى يكوف كف النهار ذيول الغياهب، ويعودون وقد فاز بالمطلوب وأدرك رضا المحبوب، ولم يعد أحد من الكوم وهو خائب. لا وسبحانه وتعالى من ملك أوجد نور نبيه محمد صلى الله عليه وسلم قبل أن يخلق عاد من الطين اللاذب، وعرض فخره على الأشياء وقال: هذا سيد الأنبياء وأجل الأصفياء وأكرم الحبائب. اللهم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. فاحتز العرس ضرما واستبشارا، وازداد الكرسي عيمة ووقارا، وامتلأت السماوات أنوارا، ودجت الملائكة تعليلا وتمجيدا واستغفارا. سبحان الله والحمد لله. ولم تزل أمه ترى أنوارا من فخره وفضله إلى نهاية تمام حمله، فلما اشتد به الضلق بإذن رب الخلق وضعت الحبيب صلى الله عليه وسلم ساجدا شاكرا حامدا كأنه البدر في تمامه صلى الله عليه وسلم.